هنا الشوق والشعر والتراتيل. هنا العراق، هنا العراق. الله يا هالموصل، شنو هالجمال، شنو هالإبداع. عشق صافي، عشقت الكوت، عشق الراس العقاله. الحياة هنا لا تتوقف. هنا الحكايات والناس والطيب. قدر هواهم ولد حسرتنا بالقطار. مدن تتقاسم الحب والحنين. تسألنا أنا وين؟ أنا البصرة، المدينة الفاضلة الفيحاء. أحلى الشعور يتوثق بالتلاقي برحلة وطن تجمعنا بأهلنا الطيبين. بغداد بين الجسر بين هلنا. الليلة 6:30 بتوقيت بغداد على MBC العراق وشاهد. رمضان يجمعنا.